السلام عليكم خواتاتي بناتي، مرحبا بكم في قناة Cuisine Mamie. اليوم جيتكم بوصفه تاع gâteau sec تاع قهوة تاع عشية مع وليداتكم. جبت لكم الهليلات بالكاوكاو. هذا الهليلات تطلب la recette 150 125 غرام دهان، كاس سكر glacé، la levure un sachet، la vanille، حبه بيض، un jaune d'œuf، فرينه باش نلمو العجينه. وهذا الكاوكاو قليته به بكشوره باش يعطي نظره في الهليلات كي ترمديهم فيه يجوا شابين وباينين. هذه هنايا راني دايرة 250 غرام. هذه 250 غرام دير لك كمية تاع حتى 225 300 غرام تاع دهان. بسم الله، نبدو على بركة الله. الدهان 125 تاع الزبده، مارغرين، زبدة كيما تبغي، سكر glacé. هذه سيداتي نعطيك تنبيه هنا، au lieu اللي ندير نص كاس زيت وحده، انا خادمه praliné تاع اللوز بالكراميل وخادمته بالزيت، دايرته باش نخدم به les gâteaux secs باش يعطي un goût في وسط la pâte، يجي ما شاء الله، يجي شباب وبنين. من بعد كاش نهار ندير لكم وصفه نتاعه وديروا في قرعه وتخلوه في بلاره ولا ما يخسر لكمش، تبقوا تخدموا به ال gâteau. La vanille، مغرفه تاع la vanille، حبه بيض entier، وهنا غير صفار بيض، حبه صفار بيض. بسم الله، ضربيهم مليح سيداتي، مزيج كاع البيض الزبدة والسكر glace وهذيك ال praliné تاع اللوز بالزيت و la vanille. تقدري ديريهم بالمضرب اليدوي بال batteur، بصح انا نبغي بيدي باش العجينة نحس بيها ربيحتي، نبغي بيدي حلاوة العجين باليد. نبداو نرمو في الفرينة حد اللي العجينة تلتم، نديرو la levure مع الفرينة. وهذه 125 تاع زبدة 125 دير لك كمية شابه. العجينة ما تيبسيهاش، لازم تخليها طرية، لخاطرش باغي نديروها في الكاوكاو بلا blanc d'œuf بلا والو، باش العجينة كي تكون طرية يلصق فيها الكاوكاو. شوفي العجينة كي تكون تلصق في اليد، هذه هي l'astuce تاع العجينة كي تكون تلصق في اليد، هذه هي. هكا نزيدها غير شوية، voilà هكا راها مليحة. شوفي العجينة كي تجي دايرة، voilà voilà شوفي كي تجي العجينة تجي طرية بزاف، باش كي تنفلي فيها الكاوكاو تجي شابه. نقي يديا بعد نجي نوريك كي نفلوها في الكاوكاو. ولينا لكم اختي وبنتي، هيا وينا بعد ما ارتاحت العجينة واحد 10 دقائق، هيا وينا ها هو من الكاوكاو. هذا ال papier خدمت به un gâteau sec، ما بغيتش نخدم به عده مرات، كي يكون نقي هكا نخدم به عده مرات. درت به gâteau sec وراه باقي. نبدو بسم الله. ديري boulette تاع 30 غرام، ها 30 غرام، ها هي وينه كوريهم هاك، تحطيهم في وسط الكاوكاو. شوفي الاخت تزيري على الكاوكاو كيف عليها، ها من بعد تشكليها هليلات، تركيما تعاودي تحطيه هنا، ها هي وين تعاودي تاخديها بشوية تحطيهم في البلاطو في الصينية. من بعد ها هي وين تركيما في الحواشي منا، ها كي دير السيكار في الوسط خليه عريض ومنا تركي. ومنها تعاودي تحطيه فوق الطابله، تعاودي تزيري بيديك غير بالعقل. اختي بنتي ها هو وين قطعناه وجدناه في السني، درنا له كاوكاو ونفناه، يقطع لك 125 غرام دهان، يقطع لك 27 حبه. مده الطهي تاعه في ال four 180 70 درجه، 20 دقيقة pas plus. من بعد كي يطيب نوجدها لك في الصحن التقديم ان شاء الله. اختي بنتي بعد ما طاب وجد، ها هو وين قدامك فوق طاولة الاتاي. كي يطيب كاين اللي دير له baroudage au chocolat، ها هو وين يجي شباب، وكاين اللي ديري له sucre glace، نتيا والاختيار تي وما تبغي. هو يجي طري ويجي شباب. ها وها هو وين تاني تاع ال sucre glace ثاني يجي طري ويجي شباب. وبصحتك وشهيه طيبة، ومع السلامة.